مرحبا بنات، شلونكم؟ اتمنى كلكم تكونون بخير. وياكم هايدي من هايدي بيوتي. اليوم حبيت اسوي فيديو كلش قصير على ماركة اليوم استخدمتها، ماركة مالت makeup، eyeshadow، استخدمتها وحبيتها بشكل مو طبيعي، خاصة انه سعرها كان رخيص لما اشتريتها، او مو لما اشتريتها، هي اسعارهم كلش مناسبة. وشغلة همينة ثانية انه يعني أنا هواية مستعملة ماركات مال مكياج، يعني كلش هواية، بس مثل هالجمال مالت العين اليوم ما صار عندي قبل، فقلت مستحيل استفاد من فد شي وما اشاركه وياكم على مود انتو همين تستفادون وتسوون هالميك اب، حفلة تخرج، اي شي انتو يناسبكم. فقلت اشوفكم الماركة، انزل لكم اللينكات مالت links، الروابط مالت المكان اللي واحد يقدر يشتري من عنده، وانتو لكم حرية الاختيار، بس أنا متأكدة هواية بنات راح يشتروها، خاصة اللي ما سامعين عنها. الماركة اسمها Revolution، ماركة جديدة ما صار لها هواية، سوت ضجة كلش كبيرة، فحبيت همينة لما أي إنسان يستفاد من أي شيء المفروض يشاركه ويا الناس، هذا ما كان أناني، بس هاي فظيعة فظيعة يعني من صدق. فقلت اسوي لكم شوية انه تشوفوها على ايدي، لان اني already خالة مكياج، فتخل اشوفكم على ايدي الالوان مالتها او الالوان المفضلة اللي استخدمتها بهذا ال palette. راح اشوفكم كل الالوان بالبداية، بس راح استعمل كم واحد. هاي الالوان اللي فظيعة. okay، راح اريد اشوفكم الاسود مالتها. الاسود لونه بدعة. okay، انا مستخدمته هسه. هذا اللون الاسود بيه شوية glitter، شوية لماعي. واللون الثاني اللي اليوم أنا هم استخدمته هو هذا اللون. هذا يعني أقل شيء أقدر أقول عليه بداعة. okay، فراح آخذ هذا اللون، وبالحقيقة بعد أحلى. okay، واللون اللي استخدمته ببداية العين هو هذا اللون، هذا اللون، وهذول اثنيناتهم خبطتهم سوية، فراح اشوفكم اياهم اثنيناتهم. اشوفكم هذا اللون اللي هو ذهبي على rose gold. هذا اللون، هذا تقدرون تستخدمونه ك highlight همينه. اقدر اشوفكم شلون تستخدموه ك highlight. تاخذون اي brush، مو الا تكون highlight brush، okay، وتاخذون على المكان هيجي، وتحاولون تنفضون الفرشة على مود ما يصير بيها كلش هواية، وتخلون على العظماية. So تشوفون انه مو شرط انه eyeshadow لازم eyeshadow، تقدرون تستخدمونه ك highlight همينه. بصراحة كلش حبيته. اني قبل ما كنت اعرف ك highlight، بس هسه من شفته من خليته على ايدي يصلح ك highlight. Anyways، هذول الالوان. اللون الاخير اللي اريد اشوفكم اياه على ايدي، خلي لكم هذا اللون اولا. لازم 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 تشوفونه لانه مو ابيض، pearl white عبالك، وكلش حلو، كلش هادئ. Okay، واللون الاخير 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 اللي لازم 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 الكل يشوفه هو هذا اللون الفظيع. بس لازم اختار اصبع من الاصابع، راح اختار هذا لانه بي ابيض. هذا اللون جماله، يعني جمال. Okay، هذا اللون. فهذول الالوان حبيت اشوفكم اياهم. ايدي صارت عباك ايد مال رسم، فهسه اذا اي واحد قدامي اقدر ارسم لوحة بوجهه. Privilege. منين تقدرون تشترون هاي ال palettes؟ راح اخلي لكم ال link مالتهم. عندهم اشياء فظيعة، عندي حتى هاي ال blush من عندهم، همينة كلش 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 حلوات. هاي الوانهم، blush و highlights. هسه ماكو وقت ولازم انهي الفيديو. ديروا بالكم على نفسكم واشوفكم بالفيديو الجاي.